الاجواء حنا كنتسناو في الجمهور، حنا كنتسناو باش ندخلوا فرحانين لان الملعب تقاد، وبغينا هذا الفرح يكون فرح كبير وزوين للبيضاويين كاملين. هذا هو المنى ديالنا. شنو الراي ديالك في مقاطعه الجماهير؟ ما عنديش شي راي، هما حرين، فهمتي، يقاطعوا ولا ما يقاطعوش، mais حنا ما كرهناهمش يحضروا معنا باش تكون يعني عرس كروي جميل بحضور الجماهير. اجواء هادشي كتشوفي فيها كيفاش دايرة، الجمهور ما كاينش، يعني اجواء خايبة، ضروري خاص الجمهور. حنا جينا نتفرجوا في الوداد، نديروا اللي علينا، نسيبورتيو والباقي عليهم هما. اليوم نقول الوداد غتربح وغدير شي غترفع du bon jeu وغتلعب مزيان بحال ديما. واش رايك في المقاطعة ديال الجمهور؟ انا نقول خصو يكونوا هنا باش زعما تكون شوية l'ambiance وداكشي، لكن الا ما كانوش هنا يديروا اللي بغاو. يعني انت اليوم غتكون حاضر في ال terrain؟ اه. جاي تشجع الوداد البيضاوي؟ اه. يعني انت تايق في الفرقة؟ اه. لا، اولا جينا حنايا لدونور في الحلة الجديدة ديالو بعد الاصلاحات ان شاء الله، وراه تصلحات، كنظن داك الشيء علاش جينا. وبالنسبة للمقاطعون وداك الشيء، الناس كتحترم الراي ديالها، اللي ما غيجيش غيتحترم الراي ديالو. اللي كنقول انايا من بعد هاد الاصلاحات غيكونوا ايجابيات ان شاء الله مع السيد القجع. في نظرك شكون الفريق اللي غيفوز اليوم؟ 2-0 وداد. قبل ما تخرجوا ما تنسوش تابوناو في قناة أشكاين وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد في الحين. إذا عجبكم المحتوى بارتاجيوه مع أصدقائكم، ولمزيد من الأخبار تيليشارجوا تطبيق أشكاين من Play Store و App Store.